السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة إناية تيفي. فيديو جديد معلومة أكيدة بحول الله تعالى. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على نوع آخر من جمال المرأة. ما غاديش نهضروا هذه الخطرة على الجمال ديال البشرة أو الشعر أو هكا، وإنما هي على القضاء على رائحة المنطقة الحساسة أو المهبل. اللي غادي نهضروا عليه هو المهبل، يعني كتكون بعض السيدات، هما مش غادي نقولوا بعض السيدات، نقدروا نقولوا أغلب جل السيدات كتمر واحد الفتره اللي كتلقى بانها فريمون ما مرتاحاش ولا هكا، كتلقى بان كتقول لك انه انا عندي واحد الرائحه او عندي واحد الاحتكاك او عندي هادي وهادي. يعني هما مشاكل عاديه، كاين اللي هما مش عاديه محضه، وكاين اللي هي فريمون كاين بعض السلوكات هي اللي كتادي لهم. حبذا لو اننا نحيدوا هذوك السلوكات هكاك. باش غادي نحيدوهم خاصنا نعرفوا شنو هي الاسباب. اولا غادي نعرفوا بان هناك عوامل مختلفه اللي كتادي الى انبعاث الرائحه. كاين كيف قلت ما هو طبيعي، وكاين اللي هو غير طبيعي. الطبيعي هو اللي هو الخطا اللي كنوقعوا فيه بزاف حنا السيدات وداكشي، وهو كيكون فريمون خطا عن غير قصد. كيكون باغيين نديروا به واحد الحاجه ايجابيه كنصدقوا دايرينها سلبيه، وهي طريقه الغسل. طريقة الغسل تو سامبلومون هو انه الشيء انزل عن حد انقلب الى ضد. هذه مقولة كتعجبني بزاف. علاش؟ لانه هو كنبقاو كنهتموا باننا باغيين نضفوا هذيك المنطقة، باغيين نحافظوا عليها، باغيين بانها ما تبقاش فيها الرائحة كلشي. شنو هو؟ كنضطروا باننا كنغسلوا بزاف. ملي كنغسلوا بزاف كنضطروا كنمشيو ثاني نغسلوا بصابون عنده الرائحة. كاينين ميم اللي كيلتجؤوا كيمشيو كيديروا ميم مزيلات عرق او هكا اللي في المنطقة ولا هكا. هو خطأ فريمون خطأ بسيط، ولكن هو عواقب ديالو وخيمه بزاف بزاف بزاف. علاش؟ لان ديك المنطقه ما كتحتاج منا باننا نغسلوها دائما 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 دائما، خاصه بالصابون ذو رائحه. علاش؟ لان هي منطقه اصلا كتمتاز بالرطوبه ديالتها، وحنا ملي كنزيدوا لها الرطوبه مع الغسيل دائما وداكشي، دونك كنعزوا الموقع والمحيط ديال البكتيريا داكشي باش انها دير تماكن في ديك المنطقه. دونك كندوزو هاد الساعه كندوزو الحاجه اللي هي الالتهابات المهبليه. اننا من كثره الغسيل باش نقضوا على الرائحه اللي كنخليو بان ديك البلاصه كتبقى عندنا اوميد، كنطيحوا بان دائما كتبقى لنا اوميد وحنا ما خاصهاش تبقى لنا رطبه. كندوزو الخطا اخر اللي هو ثاني سميتو حاجه اخرى اللي كتضيقنا، وهو الالتهابات اللي كنعرفوها بان هناك كاين الالتهابات اللي كتكون فطريه، اللي كتكون مسحوبه بواحد الحكه، اللي كتكون معاه واحد الافرازات. بعض المرات كتكون هي افرازات بيضاء وعندها واحد الرائحه، ولكن الرائحه ما كتكونش قويه، ما كتكونش بزاف، ولكن حتى كتكون نتيجه هذاك الافراط في الغسل. كنجيو ثاني الالتهابات من نوع اخر، وهذه المره كتكون بكتيريا. وهذه البكتيريا كتكون حتى هي كتكون واحد وجود واحد الحكه داكشي، ولكن كتكون مصحوبه بواحد الافرازات اللي كتكون صفراء. وهاد الساعه كتكون لنا هذيك الافرازات الصفراء كتكون حتى هي مع رائحه ورائحه قويه. دونك شفتوا هادشي كله مناش من هذاك الغسل المفرط وبالصابون اللي كنديروا هكاك وبعض مزيلات الرائحه. يعني كتجي كتكون هاد القضيه كتجي فريمون حاجه طبيعيه سهله، ولكن كنديو لحاجه اغلى. كنجيو لحاجه اخرى مناش كتجينا رائحه المهبل، وهذه اغلبيه هي كتجي يعني جل النساء تاهم كيديروا بها، وهي تو سامبلومون خلال الدورة الشهرية طبيعي جدا بأن غادي تكون واحد الرائحة. يعني ماشي شي حاجة أن المرأة إلا كانت عندها واحد الرائحة ولا هكا سيتم كاتاستروف ولا هكا ولا في ديك الفترة ديال الدورة، لأنه طبيعي جدا الجسم ديالنا كيفرز واحد الهرمونات في ديك المومون. طبيعه الحال بان دوك التغيير ديال الهرمونات، التغيير ديال طبيعه ديال الجسم ديالنا وداكشي كتادي ان الرائحه كتنبعث. يعني حاجه واحد الشيء بديهي جدا. كندوزو ثاني عندنا واحد العامل اخر اللي هو تو سامبلومون الطبيعه ديال الاكل ديالنا. الطبيعه ديال الاكل ديالنا حتى هي كتحكم في هذاك الرائحه حتى هي. كتجينا حاجه اخرى تو سامبلومون هو ان اللي خصنا نعرفو هو ان الطبيعه ديال الرائحه ديال المهبل خاصنا نعرفو بانها كتدير من شخص لاخر. ما خاصناش نقولوا زعما كل وحده فيها الرائحه ولا هكا راها نو تو سامبلومون. هي كاين
شي عوامل كتجي على قبل بان السيده ولا هكا اللي دارسه هي بايديها كتبقى دائما كتغسل ولا هكا. كاين اللي كيكون تو سامبلومون الاكل ديالو، كون تو سامبلومون اللي كيكون من الوزن الزائد هو كيأثر على هذيك سميتو. الحاجه الاخرى هي الاجهاد البدني اللي كيتعرض ليه الواحد ولا هكا حتى هو كيلعب دور في ان ديك الرائحه حتى هي كتنبعث. يعني الواحد تو سامبلومون كيدير واحد ليفور اللي كيكون كبير، كيدير واحد الممارسه ديال الرياضه او تو سامبلومون ايجاد بدني، يعني العمل الخدمه في الدار ولا هكا، اي واحد المجهود اللي كيكون بزاف هكا حتى هي كتادي لهاد الرائحه. يعني خاصنا نعرفوا بانها الحاجه اللي كتكون حتى هي كيطيحوا فيها بزاف هذا هو تو سامبلومون النوعيه ديال الملابس الداخليه. النوعيه ديال الملابس الداخليه هو اننا ملي كنبعدوا بزاف على القطن، هذاك هو نتيجه للاحتكاك، نتيجه لا ماتيغ النوعيه وداك الشيء هي كتادي لنا لهذا السبب. غادي كثرت عليكم الهضره هنايا، غادي ندوزو للحلول. عندنا حلول بيدينا، عندنا حلول في ديورنا، عندنا حلول اللي نقدروا باننا نحافظوا على هذيك المنطقه وما نعرضوهاش بزاف للرطوبه، او ميم طون شي حاجه اللي كتكون واقيه كتقينا من هذيك الرائحه. تو سامبلومون غادي نعطيكم واحد الحلول، غادي نكثر الحلول اليوم، غادي نديرهم حلول عديده وكل واحد كيعزل على حسب الطاقه ديالو، على حسب الرغبه ديالو. غادي نبداو بالحلول اللي غادي نقدروا نديروها غير مره في الاسبوع. عندنا مره في الاسبوع غادي نديروا واحد الحمام يكون موضعي. يعني انا كنقول لكم ملي كنديروا يوميا غادي نغسلوا بالماء وصابون اللي ما فيهش الرائحه، ولكن ماشي يوميا صابونه، يعني الماء بوحده يكون دافئ. هذاك ديجا روعه. كنجيو مره كنستعملوا كاين دي غسول هكاك اللي كيكونوا هما خصيصا هذيك المنطقه، يعني كيكون حتى النسبه ديال باش كيحافظوا لنا على نسبه الحموضه في المنطقه، داك البي اتش وداك الشيء، يعني كتكون مركزه خصيصا تما. ما غاديش نشدوا ان صابونه هكاك ونقولوا نو. كاين هو يا صابون هو غسول كيكون ليكيد كيكون سائل، وكاين دي زوتر سوليسيون. هي الحاجه اللي خاصنا نعرفوها، هاد لي سوليسيون كيكون ديال الغسول خاصنا نستعملوهم مره واحده في الاسبوع. كيف هاد الحلول اللي انا غادي ندير لكم نقدروا الا ما بغيناش هادو كل الحلول اللي كيكونوا صناعيه، حاجه كتكون عندنا في الدار غادي نديروها. هاد العناصر اللي غادي نقول لكم دابا هما كل عنصر غادي نستعملوه بوحدو، وغادي نستعملوا منه ملعقه واحده فقط في واحد الاناء ديال الماء اللي حنايا باغينو باش اننا نغسلوا به، وكنستعملوا غير واحد من هاد الاشياء اللي غادي نوريكم مره واحده في الاسبوع. هذه اللي النظافه اللي كتكون لنا مره واحده في الاسبوع، ما كاينه لا دوره لا حتى شي حاجه. دونك عندنا خل التفاح، عندنا الملح، وعندنا الصودا. يعني كنعزلوا حاجه وحده من هادو، ما كنخلطوهمش بثلاثه، كنأكد ما نخلطوهمش بثلاثه. الا استعملنا خل التفاح غادي نستعملوا حتى هو منه ملعقه في اناء ديال الماء، يكون ماء دافئ مائل للبروده وليس ماء ساخن، ماء دافئ مايل للبروده نستعملوا فيه. هذا عندنا خل التفاح. الا ما كناش باغيين نستعملوا خل التفاح نقدروا تو سامبلومون نستعملوا ملعقه ديال الملح. تو سامبلومون ما بغيناش نستعملوا ملعقه ديال الملح نستعملوا بيكربونات الصودا. تو سامبلومون حاجه وحده من هادو مره في الاسبوع كافيه جدا بان تعطينا واحد النظافه صحيه كتعقم لنا المنطقه وكتحافظ لنا على نسبه الحموضه ديالها اللي خاصها تكون بديهي بان ديك المنطقه فيها نسبه ديال الحموضه باش ما تكونش عندنا طالعه ولا هكا اللي غادي تؤدي لنا للرائحه الكريهه ووجود البكتيريا وكل شيء. دونك هذا هما الحلول ديال الاسبوع. غادي نجيو ثاني عندنا حل اخر اللي هو طبيعي، هذا على ما اظن كل شيء السيدات كيعرفوا، هو تو سامبلومون كنديروا المنقوع ديال الخزامه او الورد حتى هو كنديروه مره في الاسبوع وكنغسلوا به المنطقه ديالنا. هذا جل السيدات المغربيات على ما اظن هادو عارفينه. عندنا ثاني الحاجه اللي غادي نستعملوها مره وراء الدوره الشهريه، غادي نديروها مده 3 ايام من وراء الدوره الشهريه ديالتنا. شنو هي الحاجه اللي غادي تكون؟ تو سامبلومون غادي يكون عندنا ايزوبيتادين ازرق، غادي تشوفوا بانه مكتوب فيه هنايا سوليسيون فاجينال، ما عرفتش كيبان لكم سوليسيون فاجينال. دونك هذا مختص للوضوء متمكن في المنطقه الحساسه. دونك هذا كنديروه 3 ايام من وراء الدوره ديالتنا. ملي كتسالي عندنا الدوره الشهريه ديالتنا كنغسلوا بها 3 الايام وصافي، وكيبقى عندنا سميتو يعني كنتفاداو بان الرائحه تجي من بعد.
هذه السوليسيون الاخيره اللي غادي نقدر نعطيها، وهي هي جل المغربيات على ما اظن كيعرفوها. تو سامبلومون غادي ناخذوا بونسمون سوا هكا ولا هكا. انا كنفضلهم بانهم يكونوا مسدودين، ما ناخذوش سميتو، كنديروهم هكا. انا دونك كناخذوا الخزامه، عندنا الخزامه ما حطيتش الشيح هنايا، كنديروا الخزامه، كنديروا الشيح ونديروا حتى شويه الورد هكاك دايرين. كنسخنوهم فوق في مقيله، كنسخنوهم شويه في المقيله. كنشدوا يا اما البونسمون ديالنا هذه ملي كنحلوها، او تو سامبلومون هذه هي كنشوف معلو بان نحلوا هذه خاص نحيدها صافي مابقاتش دايره. غادي نشد هذه البونسمون، غادي نحلها، غادي ناخذها نشرح بالاخرى كمان. غادي نحط هنايا هذاك ديالنا الخزامه مع الورد مع الشيح كنحطوه، كتكون عندي هكا طويله، كنشدها كنتنيها هكا، وكنديرها كبروتيج سليب، كنديرها في سميتو، كنديرها كبروتيج سليب كفوطه صحيه، كنديرها واحد مده ساعه وساعتين وصافي. ومن بعد كنحيدها حتى هي، كنحاول بانني كنديرها واحد مده 3 ايام هكاك في الاسبوع، حتى هي كتكون عندها واحد الفعاليه جميله جدا، كتجي زوينه. هذا حتى هو كحل، وهذا حل مغربي قديم جدا، يعني كنستعملوا العيالات من شحال هذه. هو هذا المنقوع ديال الخزامه والورد اللي كننظفوا به داكشي، يعني حل مغربي 100% وقديم جدا، يعني ماشي شي حاجه جديده اللي دايرينها. النصيحه اللي غادي ندير هو فريمون الابتعاد جدا على كل ما هو نيلون، كل ما هو يا فريمون كل ما هو ماشي قطن. يعني نفضلوا بان الملابس الداخليه تكون قطن. ملي كنكونوا باغي نديروا واحد لاكتيفيتي مثلا رياضه او شقه ولا هكا، يكون ملابسنا الداخليه هي تكون قطن. ملي نكونوا غاديين خارجين نهار كامل هكا، حتى هي الملابس ديالنا تكون حتى هي قطن. يعني هكا الواحد يدير سميتو لي بروتيج سليب، حتى هي لي بروتيج سليب كتعاون، لان لي بروتيج سليب هو الواحد كيديرهم كل ساعه هكا كيحيد، حتى هي كتحافظ لنا على النظافه الشخصيه. نتمنى بان الفيديو ديال اليوم يكون فاتكم، نكونوا خدنا منه شي معلومه. للفيديو القادم ان شاء الله بحول الله تعالى. احبكم في الله.